إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وإمامنا محمد بن عبد الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبرات أحوات كبرات أحد إن شاء الله سلام كأنهم كتكونوا تسفان قبر كم دما كمت لمد درسنا كمت لمد نراخب اللؤوان صومناوي لما عالتي بصحة الحمد لله رب فضلنا بزد بصحنا أبت تراخخبنا اللؤوانات زحلفة جزء عما جرسنا كم أون أبجزء تبارك جميرنا دحلف صوم كاني بفضل الله تعالى ومنه المرسلات جرسنا لهم معلتي ناب سورة الإنسان كنأتوئنا سورة الإنسان نايود سب ترجمناتا نايود سب تزارب ذا سورة زيا ود سب كبهال كله سبعي يخون سبعيتي تخون زخونة يخون أبزي الدنيا دركب سبعين سبيتن نخلو نعوتر إلا ذات ذا سورة زي مالتي ذا سورة زي عجيبة سلدخونت أتوكرنا نتأمتا بأنا بأخاتكن بخل هزبي مؤمن يخون كافر سلة الزارب دلا أتريرنا نرأيا إن شاء الله بزوح آيات كي وصدكو من البط لو معالت سلسة آيات رح نوصر نخون سلزي مأنتي تتحستا أسفح بيلنا خنريو إذا سورة زياء أم مدينة وريدة جمهور العلماء قوم إلهم تم دبزح علماء مالتي حاد خلته حنتا آية وكلتا آيات اللواء أم مكة دبلو لكن زنا قرزي نحنا فردي عين وصدلونينا نحنت سورة زياء مدينة وريدة وإذا مكة وريدة نخنبل تخوينا اتي فرد مسرت نعيز مفرد زنتايو اتي جزيد وردتلو إذا نجرز أم مكة وريدة ويا مدينة وريدة هيكونه أبتو أوان دوردتلو معاسي ادمي هجرة ناي رسول الله صلى الله عليه وسلم دورده آيات صور انتهي صواع مكية صواع ده حره هجرة دورده كله مدنية صواع زيك قاعدة ويكا مسرت ناي دخونه يخون آيات دلو بخوم غير كايو اتمسرت سلازي اتوسان انتهي زمني مالتي ادمي هجرة دلو زمن دورده صور وآيات انتهي صواع مكي دحر هجرة دورده صور وآيات انتهي صواع مدني سلازي اب مصحف ابتي نعمج الرشاد دلو فهرس تريقي خايو ويكانتي تحستو قز كندز دبلكا اب ترسيو انتهي وردو قصري هادو اب تسورة قصر خندي هذا سورة زيا مثلا قصر حادي الفاتحة تكون كلا قصر خلطة تالا البقرة لا قصر خلطة قز كلتا بلكا البقرة شما نقركا تحركا مكي ومدني نقركا مالتي سلازي كل جزيد بزح بفلاكا مسحفنا مدينة طباعت ملك فهد دلو اندحر كوينو إذا نقرات زحيزو خيد مالتي أب صحيح مسلم زي ورده ويدت الصحابة دمسة ابن عباس رضي الله تعالى عنهما زم حلال فلنا
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في صلاة الصبح يوم الجمعة ألف لام ميم تنزيل السجدة سورة السجدة يقرأ نيرو تقدم يتركع يوم الجمعة أبتقل أي تركع خنتا يقرأ نيرو هل أتى على الإنسان حين من الدهر سورة هل أتى على الإنسان وسورة الإنسان وسورة الدهر تبهيلات صوع زيئا أب يوم الجمعة جمعة نقه الفجر زيئا يقرأ نيرو الرسول صلى الله عليه وسلم سلازن احنا اندحن رسول نختل كوينا نايبا حكي أب كله آثرنا هنا أب كله مجدنا أب كله سقمتنا نرسولنا نختل اندحن نبل كوينا كم تسوم تقبروا نحن خان انت خنقرأ لنا مالتيو أب سورة الفجر أب صلاة الفجر ألف لام ميم تنزيل السجدة وهل أتى على الإنسان حين من الدهر سورة الإنسان زي أن نقرأ مالتي سلازي زي بزعبة ناي سورة الإنسان بوتا تاد قرأ اللحن تقليص أنت اللحج مالتي مباركس أبتي تحس تقعد من مئتاونا إذن آيات لهم معالتي أنا يبكى أنا إني لقميتين دلقو كاب قصر حاديك ساق قصر سلسته آية إنا خنوصل مالتي قصر حاديك قصر خلطة قصر سلسته نعان قدمنا قرينا دحريو نبتي معاننا تخناطينا مالتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إذن آيات زي أنت رحينا حزنا هنكيد مباركس هل أتى على الإنسان حين من الدهر تيمالتي زمن نهي الدنيا بملؤه الدهر صواع ويكأنويح زمن دخوني الحياة الدنيا كلها الدهر صواع سلازي نوسون جزيه تيكوني نويح وان زعلم زي أخاب تفطر كسع زعلم زي أتجرسلو الدهر صواع لكن زمن تلك نيوسون اوان تزارب اللخا مالتيو سلازي زي اتقدامي تقال حداش قلب اخال اي تمصي هذا اللخا النطفه خا كاب سباي دوص اب جماع مسبيت خراخب كله دوص فساسي انتي صواع نطفه صواع كم اون كاب سبيت دوص ماي كاب سباي دوص ماي مستحوسه كلتيو خا نطفه صواع سلازي زيا كم قالات يحجر طرح تقلص دلخو امشاج مالت كا تحواوسه مالتيو ات ماي سباين ماي سبيتن مستحوسه ابتدرخو الاوان مني ناي رجل مني ناي مرأة مسمصه نطفه يخون امشاج تحواوسه يخون مالتيو نبتليه ابتلاء وي بلاء مالت اختبار امتحان مالتي فتنا مرمرة اتفتنا مرمران اب خير كخون خيلي اب شر كخون خيلي سلازي ود سب كل جزيه اب كلتيو مرمرة خمدو مصو كفلت الله مالتي مباركس اسمات نايزا صور زيا نايزا صورة زيا بزحت كم زعنت ويد قلصكو ذكرهم زي شما إلهم لكن نحن نامنا نملس أبت زمان رسول صلى الله عليه وسلم بمنتهى تصوع نيرا ذا صورة زيها
እንታይ ሎም يمشي ምጽውዕዋ ነይሮም ናብኡ መሰረትና ንመለሰሉ ረሱል ባዕሎም ደሃብዋ ይኹን ወይ ኣብቲ ዘመኑ ትጽውዓሉ ነበረት ኣብኡ ፍሉጥ ድነበረ እቲ ስወር እንዳወረደ ከሎ ኣስማት ሰሓባ ድጥቀሙሉ ድነበሩ እንታይ ንብሎ እዚ እዛ ሽማ እዚኣ ስለዚ ናይዛ ሱራ እዚኣ ሰለስተ ሽም ኣለዋ هل أتى بحصر دبل نحكي تزارب ديرخا ويدماني هل أتى على الإنسان حين من الدهر زي قدام ايتشما قال ايتشما سورة الدهر سالسيتشما سورة الإنسان إذن هل أتى على الإنسان حين من الدهر قدام الشما سورة الدهر قال ايشما سورة الإنسان سالسا شما بزي انت فلت نيرا أبقزي رسول صلى الله عليه وسلم وزي خاتي ሰፊሕ ድኾነ ብዙሓት ዑለማ ሽማይሎም ልጽውዓ ነዛ ሱራ እዚኣ እምበኣርከስ እዘን ሰለስተ ኣያ ድቐራእናየን ሓፈሻዊ ትሕዝተአን እንታይ እየን ድብላ ዘለዋ እንድሕር ርኢና አላሁ ተዓላ በዚኣ ሱራ እዚኣ ክጅምር ከሎ ብምንጋር ንወዲ ሰብ ጊዜ እኮ ሓሊፊኡ እስኻ ደይፍሉ ደይዝኩር ድነበርካሉ እዚ ነገር ዚ ድማ ቅድሚ ምፍጣርካ ነዊሕ ዘመናት ክንደይ ሓሊፉ ናይዚ ዓለም እዚኣ ዕድሚኣ ክንደይ ኢትልካዮም ብዙሓት 12 ሽሕ ሚልያር ወላ እንታይ እምድብሉኻ ክርዳእካ ክትፈልጦ ይትኽእል እዚ ዘመን ዝኮ ፍሉጥን ደይነበርካሉ ወይ ድማኒ ኣቦና ኣደም ዘይተፈለጠሉ እዋን ዝነበረ ሓመድ ኮይኑ ዝነብረሉ ዝነበረ ግዜ ለም የኩን ሸይአን መዝኩራ ስለዚ ወዲ ሰብ ደይተዘከረሉ ድሕራይ አላሁ ተዓላ ካብ ኑጥፋ ኣጥዋር ካብ ሓደ ናብ ሓደ እንዳተሰጋገረ ናብ ካልእ ዓይነት እንዳተቀየረ ኸይድ ከሎ እዚ እንታይ ገይርዎን ወዲ ሰብ ረቢ ካብ ማይ ፈሳሲ ካብ ሰብኣይን ካብ ሰበይትን ድወፅእ ካብኡ ሓዋዊሱ ፈጢርዎ ንወዲ ሰብ ንምንታይ ምእንቲ ፈተና ኣብዛ ዱንያ እዚኣ ክፍተን ተኾይኑ ድማ ናይ ግድን እቲ ፈተና ናቱ ክፈልጦ ኣለዎ فلذلك الله تعالى እንታይ ገይርዎ فجعلناه سميعا بصيرا ድሰምዕ ድርኢ ገይርዎ ረቢ ንወዲ ሰብ እንድሕር በቲ ምስማዕ ድሰምዖ ዕልሚ ይወስድ በቲ ድሪኦ ደሎ ዝረአነ آيات الكونية ናይ ሰማይና መሬት ናይ እንስሳ ኣፈጣጥራሪኡ ዕልሚ ይኸስብ ስለዚ እዚ ሓዋስ ወይ ከኣኒ ፊልን ትገብረሉ ናይ ጋህዳዊ ኣብ ደገ ደሎ ከም ዓይኒ ከም እዝኒ ከም መልሓስ ከም ኣፍ ከም ኢድ እዚ ኩሉ እዚ ፈጢርልካ ረቢ ነቲ እኽትባር ከመይ ጌርካ ክትፈልጦ ምእንቲ ድሕሪኡ አላሁ ተዓላ ገሊጹ አላሁ ተዓላ እኮ ኣብቲ መመራ ሱቕ ኢሉ ከምደይ ገደፈካ እንታይ ደኣ ኣብሪሂልካ አንታ ወዲ ሰብ መገዲ ሓቂ እንታይ ከም ምዃኑ ኣብሪሁ መገዲ ባጥል መገዲ ጌጋ እንታይ ከም ምዃኑ ምስ ኣብርሀ ደቂ ሰባት ኣብ ክልተ ደንበ ተመቂሎም እቶም ሓደ ናይቲ ሓቂ ተኸቲሎም ድኸዱ እሶም ሙእምኒን ኮይኖም እቲኦም ካልኦት ከኣኒ ሕቆኦም ሂቦም ኣህሊ الجحيم ክኾኑ መሪፆም ከምቲ ረቢ ድበሎ ኢና ሃደይና السبيل إما شاكرا وإما كفورا ረቢ ኢና ሃደይና ክብል ከሎ ንኩሉ ወዲ ሰብ ኣብሪህናሉ እቲ መገዲ ሓቂ ናብ رضا ناي ربي ناب رضوان الله تعالى ناب جنة دبصح ما قد حقي أبرهنا له حبرنا يو
بآيات دسمع يخون وي بآيات درئي يخون سلازي انت دقات مجد حق تختيلو فيكون شاكرا انت دقا انبيلو اتمجدبات الدم رب أبريهلو انت يكون مخانو لكن اي فالين نايزا عالم زي اتحشنيلو نتنا اي باطل اندحر دقا تختيلو فيكون كفورا كابتن نعم الله تعالى عليه دهبو كابت فاطرؤ جميركا بزم الرجو زي انتي يخون مالي تود سب يسير إليه بعد ذلك في آخرته ما بآخرة بتم الرجو دمرزو إما إلى النعيم أو العذاب أعاذنا الله وإياكم زيا بحصر دبلة ذا صورة بمولأة نابزي أن يتقلص ذلا إذا مالت جن أمونغوآ كالي تذكرو نجر يلان مالت كيكوني انتاي دا اتقندي عزاتو دلا اتد حافشاوي دبزح تزاربلو ودسب كابدي نبرا مسيو نابز عالم زيا فتاري فتيرو كل عينت نعم هبو عيني يخون إذني خلقت كم او مجد أبريهلو دحريو خاب مرجعو نجناوي كان جهنم خيط ودسب مالتي زياتا سورة خلا جن أبتي حدا آيات كمسألنا ايو عبد مسألة لصومناتي إن شاء الله بزعبا نرسول صلى الله عليه وسلم تحبرو انتا كم لقبر كم اون تأززو صبر نخقبر ذكر الله كقبر كم اون صلاة نخفصم نرسول مئزاز مالت دما نحانا مئزاز مالتيو سلازي خمز الأمثلون اللوا إذا آيات زيا مالتيو مبارك كس حجي نبت تفسير كنا الطحوات زخل زي انتعيو مقدمات نابون خملة صح إنا نصير دلنا الله جل جلاله أبزا آيازي أنتايلو هل أتى على الإنسان هل أتى على الإنسان بس إحوادو نتود سبوري تفلت وادو تردي وادو حين من الدهر نويح زبنات نويح أوان إذل كاديك وصار لم يكن شيئا مذكورا فسيمو تذكر عينا برد اسكن عنر أحجي من يزي إنسان زي تلنا آدم عليه السلام حمد كله من الذكرونير شكا خلو من الذكرونير من واقعي قبرولو نيرو من كبرتي بو نيرو حاما صلصال كم جل دبل كتوعو خلقاتي حمد كاوت كتسرحي إذا كل زي زمن طويل زي الكلي في لا يعلمه إلا الله جل جلاله إذا زي أتود سبسي بو حالف كادو أنت ود سب إذا خاني رؤين فلتن دخانه كنس قودي كإل ود سبي مالتي زيوتي عامة المفسرين وأهل المعاني واللغة زي معنو حين من الدهر لم يكن شيئا يذكر دي ذكر نيرو اتي ذكر بخلت معنايو دمز السخن تاي مالتيو إما بملحس أي ذكر النيرو حدث سبد ذكرين بلا نعاد محمد كله نعاخي أب كبد الدخا خلخا أب كبد الدخي خلخي نستي أتبع الانبر استطبع هيك تصوعني قول عنديو زندي دبلكا سبيل سويت أنستي مستولدك مصطفى مستبهلك وأبو يعقوب مستبهلك وعبد العليم مستبهلك وعبد العليم والشيخ إدريس توليدو ما شاء الله يعبل له أبز بصيحو إذا تمرت خيدو شعي أخذ ذكرنات كادمز بملحس ودسه بذكرك ويكي
وإما أن يكون الذكر المقصود به أنه لم يكن شيئا يذكر إما ينبرون واقع ينبرون أجين رأي أين أواني آدم عليه السلام واقع زي نبرو حامد جيك أخلو كم هي حمد كم هي جيكاي رب مسألو روح مس قبرولو إما ترخيبو ولقد كرمنا بني آدم هيدو ربي اسخاون وعناون اسخون أب كبد الدينا خلنا إما ينبرنان ويكان نطفة ويدماني مني كابت سبعي كتبسس كلا ويكابت سبعي تختمس خلا إما اللوا بل كاب كدان كاتمس يا خمان تصيف سب كيريئة كتكير ويكتحاس بات صغير سلازي لم يكن شيئا إما ينبرنان كندا من اللو نزنا جزد جزو ولا حاجة سلازي الإنسان هو آدم عليه السلام هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا كيكا خلو أمريت تدربي خلو أمريت أميت خلو حدا إما ينبرون حدا واقع ينبرون حمد نيرو دحراي حماء تغيروا دحراي تين كوينو دحراي سلسال كوينو دحراي كالفخار سلسال ما كالفخار تغيروا وزيئة شك أزيئة دماني من حماء مسنون إلو رب تسميها إذا كل زي تطورات كجبر كله حنت نجر كيما هينبر وكالات علماء أدمايلهم ودي سب أنا نسخن أب محسن أدينا خلنا دذكرنا سبعين برن بأنا دزارة بين برن شمون أين برنان سلازي زيد ولا عبدي لهم لم تكن شيئا مذكورا نبذ الدنيا زي مسمس أنا ودك سبات كتصوعنا مسجمرو بشمنا بأنا خزارو مسجمرو بأنا ورخ هبو مسجمرو ذكر غير لنا ربي لم يكن شيئا مذكورا إذن اتي مذكر بي ملحاس يخون وي بورب زعبها خزارب كله وي كأني واقع إيما أين بركان شكا خلقها أنت آدم عليه السلام أبوخانا أبونا ويدما أنتم دك سبات مني خلقهم دحراي نطفة تغيركم دحراي نبعلق آخدكم دحراي مضغة دحراي كأزخل زناقر زخاني إيما ينبورو كمتي أبزح حلفي درسنا دو سدنايو بزعبة سورة المرسلات كنزارب كلنا انتايلنا مما مهين تتودسب النطفة مهين الواربي وقازي بالله تسقيف كابقة سلازي ازي اكونيرو اتي اني اسخا دما ادمي مفتارنا انت ودسب حجي ديت ذكر نبركا نمنت أخا تكبر دلخا نمنت أخا زعل ما يدخل النتب لا دلخا نمنت أخا نسب تساق دلخا وقد كنت لا شيء حنت نقر كوين بركان لذكرك كوسر بين برن حج لكن بتربي كونو غيرو فاتيركا كابتن عمناتو هبكا صرت تعظم نفسك نفسي كما يلان كتب الجميلكا السوط راح كي اكل دما دك سبات دما نعاخا عظومو خات دلي انت دعا اب حدا بوتا مسيخا تسيوم كف كبلو خات دلي انت دعا قال نقر اليوم
تحيتم كزاربوها تدلي نمنتا يزخل زي المحجكو حانت نقرأي نبركان إبقى ويمني إخانيركا حدا سوا قاد بكا أي نبرن لم يكن شيئا مذكورا حين من الدهر نويح أوان نويح زبن حانت نقرأي نبركان أنت ودسم زي نيركو إن مفتاركا ماني نطفى خلقا دحريو الله تعالى فاتيركا وأبز عالم أمتئكا ونعكا لهبكا كاب زي نبري ناب صبوق ملكوع قنوع غيرو عجيب دخان هو الدسب فاتيركا سلز منتا أخسخا أصل خاطر السعد اللخا ندك سبت السعد اللخا إذا أتقدامي تأيا تحس تأخذ قوة كلا اسكان حلف نابتخل أي تأيا انتايلو ربي نجيرنا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا دحر خمدينا بركة فتيرك كايلو مسقلس ربي كابي كم دمت أخا مسقلس ربي نابي يحلف هالو مستقدمي أدنى برت كانت حصرون دحر كوينا كم دينا بركة اسخا نفسخا حنقولك اسكري عبد العليم قدم مولاد كان تاينيركا لا شيء يذكر حنتينا بركان مصطفى أبو يعقوب قدم مولاد كان تاينيركا حنتينا بركان تذكرك سونا ينبرن حجي فاتيرك ربي إنا خلقنا الإنسان دك ودسب فاتيرنا يبلا له ربي انتاي قلص الله مالتي بزي كمي غيرو خمد فطرك فطرك يطرح سؤالي قدفكان ربي انتاي دا حانت نقر ينبركان حجي خا انا عاخ قلصلك انا فطرك كمي غير خمد فطركها إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه ودسب فطرنا كماي وحود دخونه فطرنا تحاوسي كاب ناي سبعين كاب سبيتن دمس ماي دحريئو كاب حالة ناب حالة وي كاب طور ناب طور وي كاب حبري ناب حبري قيايرو فتيركا نمنتايمو أبزع عالم زي أفتنا كمزكا سلازي اتي مشهور دخونه اتي كاب سبعي دوص ماي صعدا حفس زبالي قوم كله اتي كاب سبيتي دمص ماي ناب بيجا قلصو خيدو رغق دبالة خاخون اتن دبالة خون أبزق وان زدلو دكاترة ويكد محجد نبورو بزوح زربا بزعبا أفاترا ودسب علم دي بلوم تزاربهم إلا من رحم الله كم ناي سبعي ترحيب دفتري لهم الزاربون يرم كسع زقرب أوان لكن الله تعالى ادمي شحن 400 عامت نلعلي كاب سبعين كاب سبيتين كم دمسق زقلعة كاب تمايناتا كاب تمايناتو تحاويس خم دمسق قليسو كم تربي زقالصو أب قرآن أب سورة الطالق يخرج من بين الصلب والترائب أب آية شوعاتي أب سورة الطالق انتهي ربي إذا ود سبكو كاب صلب حقو عند حقونا ود سبعتاي الترائب عصمي أب صدر قوال نسيتي دلو أب زقف لبادو اللو عصام كاو إيدو مزي
طيب إذا حج خمسة تبل على ساينس ويلم دزارب إذا ساينس دي بصحو كندي نجارات يدل حدا نجارات بصحو والله لكن دي بصحو خابزح سلازي الله تعالى خمزي أخبله تحق زياء مالتي سلازي كاب ماي سبعين كاب حقود وصع عند حقوق كاب ماي سبيتن كاب عصام قبل بادل وصع ترائب كاوي تفتير ودسب ربي قلت كم أون النبي صلى الله عليه وسلم تحاتيتم هل على المرأة من غسل إذا احتلمت اندحر قال السيتسي أب حلمي مسبقا تدك سالا حاليما نالبات جيش خون خيلي سوى أب كالي كل خون خيلي بحلمي دك إسا خلا مسيوة إذا نقرات زدفت أمت تخوينو حاليما هل اندحر زنقر ترخيوسي نفسها هتحس أبدالله لأنه كابتة طهارة نفلطو نحنا عد سب عد ود سب اندحر جماعة غيره الصحة طهاري الصحة طهاري أي بليت بحلم مسيوة زنقر هذي إلوم الرسول صلى الله عليه وسلم نعم إذا رأت الماء هو اندحر دعا ما كم دوسه فليدة رئاتو أثر خباء كدانا ما يدت الكعيس أني هو أثر مايتي ما يندحر خيبة أبكدا وانت تحس أبي فضحكت أم سلمة أم سلمة سيد الرسول صلى الله عليه وسلم تسمعني رازو حتوزي أبجزاء نزي سبيت مسحتت سحيقة فقالت أتحتلم المرأة قال نسيت سي أب حلمس كم سبعي تبسس ديا فقال النبي صلى الله عليه وسلم فبما شبه الولد اتملكع ناتاس كامن تاقد دمس نايت قلعة نديو خمسل كلكو سقيلي كونان دمس كابت مايدو دبس صوتي كم أوني لهم الرسول صلى الله عليه وسلم أبكال أحاديث إذا على ماء الرجل ماء المرأة وكذا قال إذا على ماء المرأة ماء الرجل فيما ينزع إليه الشبه إذن اتي ملكع نايت ودسب كابتناتو يخون كابتناتا تحواوي سيد مص من قدمو من لعليت ماي عبليلو إذا كل زي علم نحنا دين فلطو أبز أوان زدلو خاني جينات قلملي إلهم طرح دزارو بلو اتأساس لكن كابزي تذكر سلازي الرسول صلى الله عليه وسلم ذكرهم معاسي ود ثبعتاي تخون معاسي أقوال نستيت تخون إذا كل زي أبريهم لنا الرسول صلى الله عليه وسلم إذي إخات أمشاج مالتي من نطفة أمشاج نبتلي تحاويسو خبتماي سبعين كابتماي سميتن الله تعالى فتير ونزو الدسبزي إذن تقدميت آية هل أتى على الإنسان نبونا آدم يا تزارب دلا كبلو خلو علماء أبزع يا زي آدم ما نبقصر خلته إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه دك آدم دك هوانا مخنياته كل ودسب كوبون كبدني توليدو إلا عيسى عليه السلام أبا يقولون بأمر الله تعالى سلازي كل دك سبات ترتر يقولوا أبون عدنا اللهم فآية الأولى نمن تخون مالتيو لم يكن شيئا مذكورا نآدم زد بزح سلف رضوان الله تعالى عليهم يلو إذا خل آية دماني ترتر يقولوا فللي يقولوا انتاي لو ني دك أدام دك هوانن يبل طيب نمنتاي نبتليه كنمتحنه كنختبره كنمرمره كنفتنه أبزع على مزيعة
ንፈተና ኢኻ ተፈጢርካ ኣብዛ ዓለም እዚኣ ንፈተና ኢኺ ተፈጢርካ በቲ ስራሕ ትሰርሖ በቲ ዕድመ ውሱን ደሃበካ ጎይታ ፈጣሪ ፈተና ኣለካ ኣብዚ ፈተና እዚ ሓሊፍካን ተሪፍካን ትፈልጠሉ እዋን ድማ የውመል ቅያማ ድሕሪ ሞት ድሕሪ ቅያማ ምትስኣ ድሕሪ ፀብፃብ ናትካ ናይ ህይወትካ ቅድሚ ዓይንኻ ምስ መፀ ሓንቲ ነገር ንእሽትለይ ደይሓለፈት ንእሽትለይ ደይተረፈት ኩላ ብቅድሚኻ ምስ ረኣኻያ ድሕሪኡ ናበይናይ ከም ምዃንካ ክትፈልጥ ኢኻ ከምቲ ረቢ ድበሎ ኣብ ሱረት አልሙልክ الذي خلق الموت والحياة ረቢ ሞት ፈጢሩ ህይወት ፈጢሩ ንምንታይ እንታ ረቢ ጎይታ ليبلوكم أيكم أحسن عملا ክፍትነኩም ክምርምረኩም መን እቲ በዓል ድበለፀ ስራሕ ድኸውን إذن انت لأرئي أبلنا حاجة أيكم أكثر عمل يبلن ماني بزح دسرح يبلن تايدا أحسن وحد يخونا صفوفات صرح كم يجير كأخذ صفوف صرح كتسرح نا الدنيا كيكوني أب الدنيا صفوف كتسرح لك لكن أبزني آخرة قد ما ينقر شرك دي يقولوا توحيد كهلوتا إذا تدعى دلع عليه دحريقه نا الله دا أززك نا رسول مجدي تختلك نا كلهم أنبياء حسك مستخيد صففت دخونت حنتي حوس واس رئيتو دي بالله نا يودسب حسك هتكيد كلها أحسن عملا طيب زئا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه كفتنوخم من مرو دحريو نمنتاي أنت ربي كما جيرو يخفتن زو سبزي فجعلناه سميعا بصيرا أي نود سب إذني جيرنا له دمستاد سمع له عيني جيرنا له اتدر آخري قال له بؤوخ أني الله تعالى إذن العين هيبوه اتي ناي اختبار كفلت بتي عزيز ودولو فتار قويتا نخ خيد ابتحماقن قنوعن مقدي جيغان كفلطلو ابزخ اني دك سباتنا كلت دنبه يمقطلو اهل الجنة اللهم اجعلنا منها واهل السعير نعوذ بالله ان نكون من اهلها سلازي ازي عينن اذنن نخول عايزكرن ربي اتنسخا قدمي خاطري اندلخا انتي يسرح اللغة متذكره انت ربي نمنتي اخا عيني يبكاني انت ربي نمنتي اخا اذني يبكاني الكان دحر حاسبك كسمع له كريالو انت اخا تسمع اتم انبياء اتم رسل كاب آدم عليه السلام جميرك تسع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم دومصو كتسمع له انتاي ترخبوا مس هزبهم انتاي جيرو قصص القرآن كل رب قال يسألك دوبزحوا أنبياء قال يسألك ربي اتنا عخد لا يدوبولو كم أخاني سمعك عين خاون أبصحف دلو أنبيبك دحري أخاني نزع سماي أفلا ينظرون إلى السماء كيف رفعت كمي أذا سماي زئة أبهواه دوي لا دل عند دي بالله إلك عين خارئخا كم ذب سورة الملك دبلو فارجع البصر هل ترى من فطور نزع سماي مرأيا أدان دو تري إلا لخ أخا نوخال دو تري إلا لخ أخا ثم ارجع البصر كرتين كل أجي خاتم الإسكا أتوكر كسكت أمت أتوكر كسكت أمت ذا سماي زيا ذا عين زكو هبك دلخوكو نازتات كتريل أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت
بزعبة حرشة بزعبة ماي بزعبة خندي آيات ربي ذكروا تمرت ديت اليوم ود سبع نوريو رأيو نهر عذب فرات سائغا للشاربين مقر دخانه كما يدا أمثال دخانه ود سك سوتي ودس دبلو أبرو باتات كندي غيرو له رأيو بحري ملح أجاج أو هتسي مختور ردي تخيل تغمدي بالله ناب أكلات كان دحرقاتيا غيروا إذا بعين خادو خطري وتخيل تعمر تخيل بملحسكا عينن إذنن هيبك قبل كله ملحس ما حج مستمعارك ما سيبسي سلازي ربي نخلته نعمات راح ذكيرو صغيرو لكن كوفيل كان نفس خار أيا كندي عينة نعمة يدلك حسبي هذا سبود سب حمام موريديري دبهال بواسير ندحر مسيو أبزي مقمجو كمزح حبت إلى دواتس كندي سقا يدرك كوف كبل هيكل كدك اس هيكل أبحنت بوتا إذا نعمة زي أرأيا أنت خفت بالدلخة أنت خفت بالدلخة نرب خميجر كاخا شكر اختقبر حانتي كرمتي أنزان دحر مسياتك ليت دك أستخلقك رأسخا صرورو طبلك عينخا تنبعك مسب بالزراب تسلقك حانتي كرمتي قانسا دكتور أبيل ليلو مخابلي تسيكا تقو عزك نمنتا إذا نعمام موزي أذكرها كندي أدراسي دولو كندي كرمتي دولو بخا كله ددا ساقي كادا أنتاي مقبرك وإنتاي مقبرك أنت كندي نعمة كنت قد صرت خير الله تعالى أسنان هبنا دولو كاب سلاسان العلي بس كرمتنا نايود سب كل واحد عند حراب كأنزا جميرة انتاي مخوانك انتاي مخوانك رأي قال نعمتات هبك دولو فلذلك الله انتايلو وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها النعم ربي اندحر قوصير كايو قوصر هيكال انت اتقبر انت اسرحا كمي اندحر تبالاشي انتي سقايات منس اذا كل زي نيحانت نعمة دو الشكر تقبر تخيلي خا هاي تخيلي خا فلذلك الله تعالى منعم كوينو شكري دقبؤو خي قبرنا له خلنا بتنوحدات سرحات صفوفات اندحر كوينا نجنا بفضله وكرمه يتوانا انت دقا عما تبالا شوت سرح غيرنا خي ابزا وسون معالتنا مصاعتي نايز دكافر كايو ابكم بالشكر نعم الله اب كفر الوداء كايو نجهنم يأتوكا ويأتوني سلازي كنتنقغال لنا زيئة تنكف بلا حلفات دلا السمع والبصر راح ذكرها فجعلناه سميعا بصيرا سلازي ندحر حدا سب ربي أكال هيبوو كسمعن كريئن دخل قال أتون كل نعمة كزارب بزام الحزية يخيل وخندي نقرات حنقول ناي نعمة حنقول ازيلك خبز أحدي قال ناي ود سب أب أكالاتو خاب صفرو جميركا ببح أنت لا تخيب نيركا خندي نعمة يدلو أبتا أقرخ حموش تصابع تسعول كادي تغير بتاكب دي اقري يعني دبلت كقبرا خلو قال لي انك كم زستايد اللوا كقبرا خلو إذا خل زي نمنتاي تغير دحريو كورنا كاخذري أخلخا مفاصل إتا إقرخا كاب صفري عباي جميركا كساعتا
እግርኻ ደላኽ ትበጽሕ ከለኻ ክንደይ ዓጻሜን ደለዋ ከመይ ገይረን ንቀሳቀሳ እዛ እግርኻ ሕጂ ሓፍ ኣቢላ ኮፍ ኢልካ ከለኻ يعني ሓፍ ብሙላእ ከይኮነሲ ጥራሕ በተና ጻብዕትኻ ሞርገጽ ክንደይ ዓጽምቲ እየን መሳሚር ጌርካ ድእሰር ነይሩ ድኾን ስምኻ አልናይዶ ፈጽምካ ይካል ቀጽል ከምኡ እንዳበልካ ክሳዕ ዳንጋኻ ብጽሕ ክሳዕ ብርክኻ ብጽሕ ቀጽል ሰለፍካ ርኢኻ ቀጽል ሖድ ናትካ ረአይ ከመይ ጌርካ ትንቀሳቀስ ከመይ ጌራ ጓል ኣንስተይቲ ትንቀሳቀስ ረአይ ድሕሪኡ ኣብ መዓንጣኻ እንታይ ዓይነት ኣሎ ኣብ ኣካላትካ ትበልዕ ትሰቲ መውፅኢ ነቲ ተባላሸወ ነገር ገይርልካ ፈጣሪ ሽንቲ ይኹን ቀል እንድሕር ተዓጽያትካ እንታይ ምገበር ሓደ ግዜ ይብሉ ሓደ ክልተ ኣህሊ ተፍሲር ሓደ ካብቶም خلفاء ንሓደ ዓለም ዋዕዝ ሃበኒ ኣዘክረኒ ብዛዕባ ኣኼራ ኢልዎ እቲ ዋዕዝ ስማዕ እስኻ ሕጂ ሙልክናትካ በፂሑሎ እዚ ደ ይበሃል يقال هارون الرشيد ስለዚ ከምኡ ምስ በሎ ኦኬ خلاص በቃ ሕራይልዎ ሕጂ ልዎ ኣብዛ ዱንያ እዚኣሲ ክንዲዚኣ ማይደትስእን ክንዲዛ ኩባያ እዚኣ ማይደትስእንሲ እንታይ ምገበርካ ብፍርቂ ሙልክናትካስ ምገዛእካያ ዶ ኢሉ ማይ ተሳኢኑ እዛ ኩባያ እዚኣ ጥራሕ ተሪፋላ እቲ ናትካ ሙልክ ከኣነ ኣብ ዱንያ ይበፂሑ ደሎ ስለዚ ነዛ ኩባያ እዚኣ ብፍርቂ ንግስነት ናቱ ንኽገዝኣ ድልው ኢልዎ ሕራይ ድሕሪኡ ኸ ሰቲኻያ ኣብ ከብድኻ ኣትያ መውፅእካ ኣብያትካ ሽንተ ኣብያት ዓፅያ ክንደይ ምኸፈልካ ኢልዎ ታፍርቂ ካልኣይቲ ምኸፈልካያ ዶ ኢልዎ እወ ምኸፈልክዋ ኢልዎ እዛ ዱንያ እዚኣ ኩላሃ ላ ትሳዊ ሸርበተ ማይ እዚ ኩሉ ምልክኻ እዛ ዱንያ ትሪኣ ዘለኻ ክንዲዚኣ ኩባያ እዚኣ ማይ ትኸውን እያ ክትኣቱን ክትወፅእ ስለዚ ተጠንቅቕ ንኣኼራ ሓሳብ ተጠንቅቕ ሓፍተይ ንኣኼራ ሓሳብ ድሕሪኡ ረቢ ዓይንን ፍጥረትን ሂብዎ ኢና ሃደይናሁ ሰቢላ ኢማ ሻኪራን ወኢማ ከፉራ ኣብ ኣያ ቁጥሪ 3 ምስቲ ቅድሚኣ ድሓለፈ እንድሕር ከነተኣሳስሮ ኮይንና አላሁ ተዓላ ገሊጹ ወዲ ሰብ ካብ ደይነበረ ፈጢርዎ ከም ወዲ ሰብ ከዓ ረኪብዎ ሰኣቂልዎ ድሕሪኡ ከዓኒ ዓይኒ እዝኒ ኩሉ ነገር ሓዋስ ሂብዎ ርኡይ ይኹን ወይ ስውር ደሎ ኣብ ውሽጢ ኣካላቱ ረቢ ሂብዎ ድሕሪኡ ከዓኒ ረቢ እዚ ኩሉ ሂቡ ከዓኒ ስቁል ይገደፎን እንታይ ደኣኒ ኣብሪህሉ መገዲ ናይ ሁዳ ወመገዲ ናይ ضላል الهدى والضلال እንታይ ከም ምዃኑ ረቢ ገሊጹ እሱ ከዓኒ ኣንቢያء ሰዲዱ ክታብ እትሒዞም መጽኦም ሙዕጅዛታት ሒዞም መጽኦም ስለዚ ኢና ሃደይናሁ ሰቢላ ነቲ ወዲ ሰብ ኮ ኣፍሊጥናዮ ኢና እንታይ ኣኸፍሊጥካዮ እንታ ረቢ طريق الحق اتمجد حقي ناب ربي دبصح رضا ناب جنة أدأتو انت دعا نعؤو تخطيلو خيدو فيكون شاكرا لنعم الله نايب حق خبت أمسقاناي بيت نعمة دهابو ربي يخون موحد يخون حدنتنا الله شركة يقبرن طائع يخون تمؤزوز ابتدأ أزوز ربي يركب ويدماني اتمجد حق دحبرو ربي قديفو حقوقه هبو فيكون كفورا كابتم كافرين يخون باتني عم الله دهبو كابدين بري أمسيوو دحراي كندي
كما جيرو قنوع ودسب سغيلو دحريو دماني حواس هبو عين إذن خلقات دحريو دماني مجدي عبيرو نزنا جرزي كافر يخون مشرك بالله يخون وعاسي يخون إنا هديناه السبيل أي بينا له ووضحنا له وبصرناه به أبرهنا له جلسنا له كم أون بعين بإذن بخالق بعقل كم دري أجيرنا يو نتمجدي إذن الله تعالى أبزه دازي كم دحبره كم دجلس يجلس الله كم تي ربي أبصورة فصلت دبلو وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى قوم ثمود نحن كو مجد حبيرنا يومنا السم لكن عينهم عويرهم عين ريونين عيلو لا تقنع مجدي النتيجة أنت نيرا عذبهم رب بزدني أخلو ني آخرة والعذاب الآخرة أكبر ني آخرة كأود برتعد صبا يمدلو كم أوني له ربي بسورة البلد وهديناه النجدين اتي طريق أبرهنا له طريق الخير وطريق الشر اتناي خير مقدن اتناي شر دخونا مقدن أبرهنا له ناي حمق مقدن أبرهنا له سلازي طريق الحق أبري هو ربي وطريق الباطل كا اعتقد ويدو رب عزيزو أبزي هداية زنتايو هداية إرشاد وبيان هداية بكلتا يدمكال هداية إرشاد نحد سب بينجر كا خانس مرات خيتي لكا وبينجر كا خابس مرانا من دفرات خيتي لكا بزي آجيت كات خيدي لكا تحبرو زي عد زي أرخيبكا دحريو من دفرات تاتو يخاتو زنتاي صوح هداية إرشاد يعني أبريه كالو مقدم مالتي قليس كالو هداية توفيق والإلهام حدا سب ود سب دحري تمقدم سرخبو ناوؤو بعقلهم بحنقلهم نخقبلو زيئة هداية زيئة بجكب إيد رب تريكوين بكال الصبيح الله سلازي حجي نحنا نزارب دلنا بزنتاي هداية إرشاد ربي مقد حبيرو أبريهو نمنتاي أنت ربي إما شاكرا وإما كفورا وي كابتم شاكرين كخون كابتم أهل السعادة سعيد يخون وإما كفورا خوينو دماني كابتم أهل الشقاء كوينو وأهل النار وأهل الحزن يخون سلازي حدث بود سب أبزنا قرزي إخواتك كمتي حديث دمسنا الإمام مسلم دم حلال فلنا عن أبي مالك الأشعري رضي الله تعالى عنه زنقرنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل الناس يغدو فبائع نفسه فموبقها أو معتقها حديث طويل إتا قرص إلى مسيا دلا بزي نعنا ترئيتها بزي أدلا مالتي كل ود سبكو يقعزي لهم الرسول أنجيهم يخوديهم دك إصابات اللو فبائع نفسه نيب حكي نتا نفسه كاب جهنم يدحنا يصعر طاعة يقبر صدقاء يهب كل سرحة تصبق يسرح فموبقها اتي قال أي دماني يقعز له لكن معاسي أب سرقي أب ظلم أب كل نجر أو معتقها اتناي صدقات قبرنا يصبر صراحة كاب جنة نجنة خمتاعته يقبرها أبعدك يأتوها يدحنا ننبسو مالتي سلازي كل ود سب يقعازي
أبزي حجي انتهي فوائد نوصل كابزن 3 آيات علما الزخول زي 3 آيات زنجزيزي وسيدنا لك كي تبلو أحسيرة إخمان زخلهم سيدا الله مخناتو زبن دلنايو زبن قويا أسلا دخونه هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا حادة تغمن رخبه نود سب ربي أفليتقوه كما يكم دي جمره نخبر كم دي بلو وي اتبسي حواد الله درجة بالدنيا قبؤو ناتي مسليو قبئي يخيبل ألطافنا يربي كندي نقر عنايا خم دهابو تكرمنا الله جل جلاله كم مخانو فليتو انت داز قبئيو نعي أنس لخم وصبو وبلس لدخم كيهبت نخيبل كالآيتي طغمن رخبا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا نود سب صوع الله ربي أنت ود سب نجدك حبيرك عنا بحكي سلازي حد سباد دلو بزا الدنيا انت دا اعتقادنا توم فاسد اتيوم ناب أولياء ناب ضريح ناب درعنتو ناب قلملين دحر كيدو اعتقادنا توم يبالاش والله رب هديوه ويكعب كفر تشريسهم يودكو انتاي رب مالت الله ولا حجزكو غندي زبن ده حلف إسخاخ حج 5 بالعلقة سراحتهم كي كله أبحما يودو نفسه دسرية كابتي حما سراحت فهو الشاكر اتنفسه تحما سراحت دودقها السي كفور ازخا ربي أبرهلنا كابت فوائد رخبنا سلازي الله تعالى نايود سب هواتو كم يجيرا كم تجمر كاب نطفة كاب أمشاج مالت أخلاق مالتيو وبلطفه وبقدره وبحكمته أطوارنا بأطوار ربي أساقيرو كاب حالنا بحال أيايرو كساعتي فصم ودسب كوينو بزا عالم دمسء تتاسئل تصبق تحيزو ملكعين يا خوينو بترب رهابو ونوع بخلت تقول خم دخيت غيرو كم دسمع غيرو إذا نقرز مسكبر اللخاء ربي أبتم قلات انسسات دفل خوينو حنقول هبو اتتقريق مقدي ناي خير ومقدي ناي شر أبريه له الهدى والضلال قال يصلوا دحري خاني دحري زي هدايا زي ويدحري دلال زي ضلال زي إما أن يشكر ربه وإما أن يكفره سلازي دحريو ويشكره ويكفره دمت الله صمون كمت النايو اتدكفره انتاي حسب صبي الله وانتاي جزاء صبي الله اتدي شكره انتاي أجر صبي الله إن شاء الله أبدأ مسألة الله صمون كتقل سألنا ذا صورة إن شاء الله ربي كسعشعو عدما تعنا نهبو أو أخب صحنا أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انت دعا صبغ تزاريبه قنوع تزاريبه هذا فضل الله يؤتيه من يشاء انت دعا تقاقيه عما أوسيه جيغا زرب حبيره الله ورسوله بريئان وأنا كذلك أبرأ من هذا
فبارك الله فيكم على حسن استماعكم.